اللي كناخذو حنايا. دوزيام ايطاب شنو كناخذو اش لو جورنال. شنو هو لوبجيكتيف ديال لو جورنال؟ كيسكي نونغوجيستر لو جورنال. دونك لو جورنال اشنو كيسجل لينا دابا هنا شنو قلنا من كلاس بوغ لو بيلون نوبليي با عندنا واحد لو شيفر ديال بحال هكا بحال 5 ياك. عندنا هنايا هاد لا بارتي عندنا في باسيف وهنا عندنا لاكتيف. كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 4 كلاس 5 كلاس 5. دونك 1 4 5 le passif. 3 2 3 5 c'est le l'actif. هاد l'actif والباسيف قلنا حنايا إلون من 5 حتى من 1 حتى ل 5 il enregistre la situation de l'entreprise seulement. يعني هادو بهم كيعطيونا la situation ديال هاش ديال l'entreprise. Par contre le journal qu'est-ce qu'il enregistre? La gestion de l'entreprise. هذا من كلاس 1 حتى كلاس 5. Par contre le journal اش كيدير لينا؟ هادي très important. هادشي مره منين نقولوا حنايا فوالا شنو هما لي كونط دو جيستيون غنشوفهم حنايا. il enregistre ماذا؟ لا جيستيون. هاد كلمه جيستيون غنشوفوا شنو هي جيستيون. لا جيستيون ديال هاش ديال لونتربريز. كومون؟ d'après classe 5 et classe 6 et classe 7. Mais c'est pour la gestion de l'entreprise, c'est-à-dire classe 6. Je suis la classe 6, il y a les charges. Ou je n'ai les charges, on a les achats. Mais quand on a achat de marchandises, achat de matières premières, dans ce cas-là, علاش كنهضر على المشتريات ديال المقاولة ولكن ما عندهم علاقة بهذا. عندهم علاقة لا بواحد لا بجوج لا ثلاثة لا أربعة. شنو هما؟ كاين كلاس آخر كيتسمى لي شارج المشتريات. عندنا لو دوزيام كلاس سي كلاس 7. شكون هما لي 7؟ هما عندنا لي فونت. شكون هما لي فونت؟ هما لي برودوي اللي كنسميو حنايا لي فونت هما لي برودوي. دونك هاد لي برودوي تو سكي فونت ديال لونتربريز. لا ديفيرونس ديال كلاس 7 و كلاس 6 حتى هما اش كيعطيونا؟ كيكون عندنا ريزولتا. شكون هي؟ سميتها سمينا اللي حضروا هادي سولمون ريفيزيون بور لي دو pour vous deux parce que les autres شنو كنديروا لا ديفيرونس entre classe 6 و classe 7 اش كنلقاو ان ريزولتا ميتري. امل اش كتعطينا هنايا؟ هذيك سميناها ريزولتا نات ديكزيرسيس. وبالنسبه لو جورنال كتسمى ريزولتا ماذا؟ هي اللي هضرنا عليها حنا عندها ديك علاقه بالياس. ريزولتا ماذا؟ كل ريزولتا كل تيب دو ريزولتا. Quel type de résultat? Avant impôt. Résultat avant impôt. Comment on trouve le résultat avant impôt? Parce qu'il y a la différence entre le total actif et le total passif. Non, aucune relation. Parce que le cas كندوزو من بزاف ديال المراحل ماشي بزاف مهم. كندوزو عندنا il faut réviser. Je vais fixer la tâche pour prendre un contrôle. شنو عندنا؟ كيكون عندنا la différence entre le total 71 moins le total 61. 71 شكون هي 71؟ هي المبيعات ديالهاش ديال لي مارشانديز ديال فونت د مارشانديز فونت ماتيير بروميير. دونك تو سكي راهي غتقلبوا البلون كونطابل ناقص توتال ديال 61. هذا كلاس ملي كنقول سي ناقص توتال ديال 61. شكون هي 61؟ المشتريات ديال لي مارشانديز المشتريات ديال لي ماتيير بروميير اي انسو دو سويت. دونك لا ديفيرونس بيناتهم اش كتعطينا؟ ريزولتا اكسبلواتاسيون. اكسبلواتاسيون يعني كنشري السلعه باش كنحوق فيها البيع حيت انا شركه انا مقاوله ديال البيع والشراء. كنشري مثلا جو سي با الماتيير بروميير باش غادي نعاود ندير بهم لا برودكسيون. انا جو سوي اون انتربريز دو كومون دي دو لاشا فونت. دونك هاد لا ديفيرونس هادي بيناتهم سي résultat d'exploitation. Qu'est-ce que ça veut dire résultat d'exploitation? Qu'est-ce qu'on prend? Je vais garder le résultat d'exploitation. D'après le résultat d'exploitation, عندنا واحد الريزولتا وحده اخرى. شنو كنديروا هنا؟ حيت الا جيتو تقلبوا في 3 و 6 كلاس 6 وكلاس 7 كتلقاو 61 كتلقاو 63 لا ريبريك 61 لا ريبريك 63 ولا ريبريك 65. ما عندناش 62 وما عندناش 64. il faut vérifier في البلان كونطابل. غنجيو دوزيامون غنلقاو التوتال ديال 73 كلاس ولا لا ريبريك هنايا
عندنا روبريك 73 ناقص لا روبريك 63 اشنو كتعطينا ريزولتا ماذا هذا اش كتسمى ريزولتا هذيك الاكسبلوطاسيون ديال واحد عندها علاقه بالان سميتها لا ريزولتا اش اوبلي ريزولتا فينال حنا ما عندناش هنا ريزولتا فينال ريزولتا فينانسيير سميتها شنو هي عندنا هذه باش غادي ناخذوها ريزولتا فينانسيير هاد الريزولتا فينانسيير دابخي لا ديفيرونس اونتر لا روبريك 73 ولا روبريك 63 كتعطينا ريزولتا فينانسيير هاد لي دو ريزولتا فينانسيير مع الريزولتا فينانسيير اش كتعطينا ريزولتا اش كنقولوا ريزولتا فينانسيير بحال هذاكشي اللي كنشريو مثلا درنا ليكزارسيس ديال لو ماردي جو سي با او بيان لو لاندي خدينا لاشا ديال لي تيتر تيتر الاسهم ديال لي زاكسيون اذا باش غنشريوهم راه داخلين هنايا داخلين في كلاس واش كنشريو الاسهم ولا ما كنشريوهم كنشريو اذا هنا واش كنشريو مارشانديز واش شراء الاسهم هو شراء المارشانديز منين غنهضروا على الشراء ديال المارشانديز كنهضروا على 61 على 71 Par contre, si on parle pour 73 ou 63, dans ce cas-là, on parle pour les résultats, quels résultats financiers. La différence بيناتهم واش هادو هما courant ديال l'entreprise ولا لا qu'est-ce que ça veut dire courant c'est-à-dire l'entreprise كديرهم au cours donc l'année au cours de l'année qu'est-ce que ça veut dire au cours de l'année ça c'est résultat courant donc ملي تنهضروا حنايا على الريزولتا courant شنو هي هاد الريزولتا courant pendant donc les activités annuelles de l'entreprise et dernièrement qu'est-ce qu'on a la différence entre اش قلنا 71 73 et 75 غادي نمشيو هنا التوتال ديال 75 يعني لا روبريك 75 ناقص توتال ديال لا روبريك 65 شنو كتعطينا résultat non courant. Qu'est-ce que ça veut dire non courant? Qu'est-ce qu'on parle pour non courant? شي حاجه اللي كنديروها de temps en temps. ما كنديرهاش دائما مره في عام مره في بحال كوفيد دابا كوفيد ما متجاوبش كيكون جوج كل عام. في هذه الحاله الدوله دارت مساعدات للونتربريز دونك هذيك المساعدات اللي قدمت الدوله لي زونتربريز elle appartient dans les subventions. Qu'est-ce que ça veut dire les subventions? c'est-à-dire المساعدات اللي قدمت ولكن واش دائما مره في عام مره في 3 سنين مره ماشي دائما كيجي عندنا كوفيد وسي لي شارج دابا لي شارج اللي خسروا المقاولات في كوفيد واش دائما كيديروهم سي با توجور دون سو كا لا اون بارل بور لي ريزولتا نون كورون دابا هاد الريزولتا كورون داكور زائد الريزولتا نون كورون اش كتعطينا ريزولتا افون امبو وهاد الريزولتا افون امبو شنو عندها il a une relation avec هذاك لو 119 خاصها تساويها الا لقينا ريوسنا رابحين 4 المليون هنا خاص حتى هنا نلقاو ريوسنا رابحين 4 المليون لقينا هنا 2 مليون اي دمي حتى هنا 2 مليونين واخا هادو خدمناهم بالكلاس من لو 1 حتى لو 5 وهنا خدمناهم من لي كلاس 6 و كلاس 7 هنا dans ce cas-là, il est obligé de trouver l'égalité entre les résultats avant impôt avec le résultat net. إلا ما لقيناهمش عرفوا ريوسكم ولا عرفوا ريوسنا حنا بأن راه عندنا شي خطأ في شي مرحلة ما درناش شي حاجة سجلناها مزيان أو بيان on n'a pas bien d'accord calculé هاد l'enregistrement. شنو هذا اش كيتسمى هذا؟ بالنسبة لينا حنايا لو جورنال c'est l'enregistrement ديال les opérations de gestion. Qu'est-ce que ça veut dire les opérations de gestion? C'est-à-dire l'achat et vente, mais qu'elles se mettent les comptes de gestion. Le compte de gestion, c'est qui bilan. Par contre, c'est qui le CPC. C'est plutôt CPC. C'est qui bilan ou qui CPC. C'est le compte paye produit ou c'est charge. Le compte de produit et charge. C'est la deuxième étape. وعلاش كيجي عندنا حنا هاد الجورنال من ورا البيلون حيت حنا اين فوا كنصيبو ديك المقاوله وكنساليو خاصنا نديرو صافي قدينا لانستالاسيون درنا لاميناجمون شرينا التجهيز اول حاجه كندير كنبداو نخدمو دونك داكشي ملي كنبداو نخدمو شنو كنبدا نبيع ونشري مثلا انا كندير لا كوميرسياليزاسيون هذاك الشيء اللي شريتو خصني نسجلو انني شريتو في كلاس 6 وداك الشيء اللي بغيت خاصني نسجلو انني داك الشيء اللي خرج لا ديفيرونس بيناتهم هو اللي كيتسموا لي ريزولتا واش ريزولتا اكسبلواتاسيون يعني كنشري نعاود نقلب فيهم البيع ديال لي مارشانديز ديال لي ماتيير بروميير او بيان ديال لي زوبيراسيون ثلاثه هي فينونسيير لو 1 هي اكسبلواتاسيون هاد 5 هي نون كورون
هادي زائد هادي كتعطينا كورون، وهاد الكورون زائد نو كورون كتعطينا ريزولتا افون امبو. ابخي هذا شنو هو ليطاب اللي كتجي عندنا من ورا هاد لو جورنال هذا؟ شنو هو عندنا تخوازيامون؟ لا تخوازيام ايطاب شنو هي؟ شنو كناخذوا في لا تخوازيام ايطاب؟ لو جورنال ها سي لو هو هذا لو سي بي سي هو لو جورنال. من ورا الجورنال اللي هو سي بي سي حيت الجورنال سيتادير دونك عندنا ها الجورنال يعني اوتوماتيكمون حيت هاد منين كناخذوا حنا هاد لي كلاس كناخذوا من الجورنال. الجورنال فين كيكون؟ هو اللي كيكون داير بحال هكذا داكور. من هاد لي دوني هادو كنصايبوا هاد سي بي سي داكور هو هذا. دونك ابخي هاد لو سي بي سي مع هاد لو جورنال شنو كناخذوا؟ كناخذوا لو كونت شيماتيك. دونك هاد لو كونت شيماتيك هو اللي كتقولي فيه داك الطالع هذا كناخذوا لي كونت شيماتيك. كيسكو سا فيغ لي كونت شيماتيك؟ كيكونوا عندنا لا تي دي بي كريدي كنا قرينا لي غروند ليفر داكشي اللي قلت لك. دونك فوالا لو غران ليفر سي لا سيزي سور اورديناتور يعني هو هادشي اللي كنديرو حنا مانيالمون كنديرو في الروجيستر وهذا كنشدوه وكنديرو ليه لا سيزي سور اورديناتور. دونك عندنا لو كونت شيماتيك